هذا الانسان على حسب المعلومات اللي عندي قالت لي في علاقة انا وياه و ça fait pas longtemps، وما عندها زعما بزاف اللي زعما كنت معاها وكاع، وصرا واحد المشكل كي كنت معاها وكاع هكذاك، بالك زعفت منها ولا وكاع، c'est pour ça دارت لك هاد الهد، غيدير لك هاد الهده ان شاء الله. de toute façon هي راينا معانا تسمع فيك، نجم نفوتها اخويا العزيز وتعرفها شكون هاد الانسان. صح، قبل ما نروحو عندها نفوتو، شكون هي اول انسانه اللي جات في راسك تعرفها دير هاد الحاجة على جالك، وهي اللي راك متناشع انت وياك تلاقيت معاها؟ والله ما نعرف. راني قدمت لك على بالك، راني شغل راني حكيت لك كل زعما شغل لك معاها في علاقة وعلاش بزاف اللي تلاقيت معاها وتناشحت انت وياها، شغل صاي قدمتها لك كاع. عطينا الاسم تاعها وانا نقول لك est-ce que هي est-ce que ماشي. عندك تغلط خطره برك، non جوج خطرات برك. لا لا لا، ما قدرتش نعطيك. célibataire ما عندك حتى علاقة؟ célibataire. لا، هذه احسن معلومات اللي عندي، قلت لي ماشي célibataire، قلت لي في علاقة انا وياه وعلاقة حب. الله يخليك. قلت لي في علاقة حب. شكون هاد الانسانة لك متدابز انت وياها؟ انا ما متدابز مع حد. هاد الانسانة صار لك problème تاع هاد الايامات كي تلاقيت معاها، باينة شكون هي؟ مين هي رضا؟ راهي من تحت، من المغرب، من المغرب، مغربية. فدوى. فدوى نيشان، فدوى هي اللي عيطت لك. هي دقيقة شوف خويا العزيز، غادي نسالوها ونولو عندك، ما تكوبيش. الو، السلام عليكم اختي فدوى. ماشي فدوى. انت ماشي شكون انت يا اختي؟ حياة. حياة ولا فدوى اختي؟ فهمينا. حياة، حياة. حياة، حياة. انت مغربية ولا جزائرية اختي قلتي لي؟ جزائرية. جزائرية، حياة من الجزائر. هذه النوخ خويا العزيز، هذه غلطتني، هذه حياة جزائرية ماشي فدوى. هاي هضري مع اختي اسمع فيك. جواد. oui فدوى، oui حياة، لاباس عليك؟ مش انا كاين فدوى ياك؟ لا ماشي question دابا. انا ما كاينش ليا من المغرب، ما كاين ليا من المغرب، داكشي باش. ايوا شكون هذه فدوى اللي من المغرب؟ انا ما خاصمش ما معاك. حكيتليش عليها، jamais حكيت لي عليها. انا ما خاصمش معاك. في علاقة هي ويا هذه فدوى، في علاقة راك تحمر يا اختي. وين جواد؟ واش بيك جواد؟ انا ما خاصمش. فدوى ما على باليش، على بالك دوختني. ومام غلط دروك شيء باش يقول لك حياة، قال لك فدوى، ما زاري في قلبه. والله شتي فاش طلعت لي l'appel ديال واتساب، اقسم لك يمين الا عرفت غادي تكوني انت. اقسم لك باليمين. صح جواد، جواد، صح جواد، واش راح نقول لك؟ oui حياة. جواد ما توقعتهاش منك جواد. فدوى ما على باليش انا فدوى شكون، انا déjà ما على باليش دروك واش راكي دير كاع، ما رانيش نوصل لك déjà. راه اختي طاحت. صح اخويا، merci beaucoup. كيفاش كانت الصدمة اختي؟ قلبك غيخبط؟ غادي يخرج صاحبي. فدوى كذا. الله غالب، هذه هي اختي. بومبا بومبا، ربي يحفظك خويا. السلام عليكم، الله غالب عندنا اللي علينا. صحيت. merci beaucoup. صحيت، الله يحفظك. صح، السلام عليكم.